كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله، ونتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وعيدكم مبروك. اليوم البنات جيتكم بواحد الماسك اولا جوج ديال لي ماسك اللي هما جداد في القناه ديالي، ولكن هما بالنسبه ليا عندي قدام، حيت كنت كنستعملهم انايا قبل مده ديال ماشي 3 سنين هكايا، وانا كنت كنستعملهم وكانت تعجبني النتيجه ديالهم، خصوصا الماسك الاول ديال الوجه. غادي كيحمقني وغادي تجربوا وغادي تقولوا لي بان الماسك واعر وغزال. انا متاكده من هذه القضيه هذه، حيت كيعطي واحد الاشراق للوجه، واحد اللمعه للوجه فنه يا البنات، غزاله، خصوصا الا داومتيه. يعني ملي كنقول داومتيه ماشي هي كل نهار داومتيه، يعني مثلا ملي كديريه مره في السيمانه غديريه هذا الاسبوع هذا درتيه مره الاسبوع الثاني غادي ديريه عاوتاني خطره او غادا هكايا. المهم البنات، انا غادي نعطيكم المكونات. هو فيه 3 المكونات. المكون الاول كيعطي اشراقه للبشره، هو اللي كيعطي ديك اللمعه وكيعطينا ديك الحيويه اللي في الوجه والوجه تيولي منور. والمنتج الثاني او المكون الثاني هو عباره عن، يعني اش غادي نقول، فيه زيوت. هو مرطب، هي تخرجت مرطب للبشره، هو اللي غادي يعطينا الليونه للبشره. هو مفتح، ولكن انا هنايا دابا غادي نديرو على قبل الليونه والزيوت اللي يعطيني الوجه ديالي. والمكون الثالث هو اللي غادي يعطينا الكولاجين للبشره، وغادي يساعدنا اننا نجبدوا الوجه ديالنا باش ما يجيوناش التجاعيد المبكره. البنات بالنسبه للتجاعيد راه ماشي حتى كتجي عاد كنداويوها وعاد كنديروا لها ترطيب، اولا عاد كنبداو نمشيو للباغا ولا الفارماسي وناخذوا دي برودوي غاليين باش يحيدوا لنا التجاعيد. ما كاينش شي منتج كيحيد التجاعيد الا كانت غارقه. هي كتكون يلاه باديه وكديري لها بزاف ديال لي كريم وهذا باش يا ربي تبدا تنقص. داكشي علاش من الاحسن نبداو حنايا نديرو كريمات اولا نديرو وصفات طبيعيه على الاقل، باش نعاونوا اننا ما يجيناش الوجه ديالنا يكون مرطب مزيان. حيت الوجه ملي كيكون مرطب ما كيجيوش التجاعيد مبكره، ولكن البشره اللي نشفات كيجيوها التجاعيد والمبكره. كاين البنات اللي في سن يلاه في 19 عام 16 عام 18 كيبان لك جهه التجاعيد، جهه العينين، في الجبين. المهم ما نطولش لكم البنات. المكون الاول عندنا هو اللوز مطحون. هذا المكون هو اللي قلت لكم غادي يعطينا الزيوت. يعني تعرفوا حنايا اللوز فيه الزيت بزاف، وفيه المعادن، وفيه الفيتامينات اللي غادي تعاوننا باش نرطبوا الوجه ديالنا. حنا عندنا به الغرض هو داك الزيت اللي فيه اللي غادي يعطينا فيه ترطيب الوجه. الثاني مكون اللي هو المكون الرئيسي اللي كنحمق عليه هو الكاكاو المر. الكاكاو المر هو اللي غادي يعطينا ديك الاشراقه، يعطينا الاشراقه واللمعه للوجه ديالنا. والمكون الثالث هو بياض البيض. بياض البيض هو اللي يعطينا الكولاجين وغادي يجبد لينا الوجه ديالنا. البنات اللي البشره ديالهم دهنيه غادي يديروا بياض البيض، اللي البشره ديالهم جافه يديروا صفار البيض. صافي البنات، البشره الدهنيه بياض البيض، البشره الجافه صفار البيض. انا البشره ديالي دهنيه. المهم البنات، عندي ملعقه ديال اللوز، ملعقه كبيره ديال اللوز. غادي نزيد عليها ملعقه ديال الكاكاو المر. البنات ماشي كوبيل، الكاكاو المر هذا غادي نخلطهم مزيان نتوما، وغادي نزيد عليهم بياض البيض. نشوف شحال غادي يقدني. غادي ندير هذا القياس هذا وغادي نخلط مزيان، يمكن يجيني كامل، وغادي نبقاو نخلطو مزيان. والبنات يكون الوجه مغسول مزيان هانتوما كما كتشوفوا. غادي نزيد شويه والوجه ديالنا يكون مغسول مزيان باش يعطينا نتيجه اللي زوينه ومرضيه.
غادي يعجبكم البنات، والله حتى غادي يعجبكم. عرفتي راه ملي كي كتغسلوه وكتحيديه كتحيدي الوجه ديالك، يعني الماسك من الوجه ديالك، وكتشوفي وجهك في المرايه كيبان لك الفرق كبير. انا اول مره كنت غادي نديرو ما تيقتش ان النتيجه. انتم البنات ما يجيش جاري بزاف وما يجيش قاصح بزاف باش يتابليكا لينا في الوجه. صافي ما تزيدوا حتى شي حاجه، غسلوا الوجه ديالكم وديروا هذا الماسك هذا. انايا غادي نكون غسلت الوجه ديالي، انا غاسله ديجا، غادي ندير هذا الماسك هذا وما غاديش نوصل وجهه العينين ديالي. علاش؟ غادي ندير اونتي سيرن بواحد الماسك. ها هو هنايا البنات. قبيله راني عاودت الفيديو، عرفتي شحال من خطره عاودتو شي 3 ديال الخطرات، مبغاش يصدق ليا الفيديو، ودار بخير انني ما بديتش كنخلط. المهم كنت قلت لكم انا الريحه عندي هنايا بحال ريحه القاشر. علاش؟ حيت عندي سبيرولينا، الريحه ديال البنات اللي راه كيشربوها ولا اللي كي عندهم في الدار كيستعملوها للوجه ديالهم ولا الشعر، راه غادي يعرفوني علاش كنهضر. انا كنت درت ليها الماء ورد كما كتشوفوا، درت ليها الماء ورد باش تذوب. انا عندي كومبريمي وغادي نزيد عليها، باش ما نخبركمش، عندي معلقه ديال سبيرولينا. ها هي البنات شفتوها، سبيرولينا راه كتكون خضراء، وغادي هما طحالب البحر، فيهم الزنك، فيهم مغنيسيوم، فيهم الحديد، فيهم كاع لي فيتامين اللي كيطيحوا لكم في البال. هي الطحالب كيشربوها الناس، كنت هضرت لكم عليها. كتشرب كتحيد فقر الدم، كتخلي السيركيلاسيون ديال الجسم كتمشى مزيان، الاشراقه في الوجه كتولي هي زوينه، انا كتعجبني بزاف وكتصلح حتى الوجه. غادي نزيد معاها انا هاد سبيرولينا مع ماء الورد. تجينا شويه قاصحه للعين ديالنا من نبغيو نحيدوها، داكشي علاش غنزيد معاها زيت الكوكو او زيت جوز الهند. الا ما كانش عندكم ديري فيتامين او اولا زيت فيتامين سي اولا سيروم فيتامين سي. غادي نزيد غير شويه وغادي نخلط، وغادي ندير مع غادي نخلط مزيان. وحل ثاني شوف اش كندير، غادي نخلطها مزيان هكا. الا ما جاكم البنات هكايا قاصح زيدوا شويه ديال الماء الورد. انا غادي نزيد شويه ديال الماء الورد وغادي نخليه في البشره ديالي. غادي نخلي على البشره ديالي واحد نص ساعه اولا 20 دقيقه على ما يشرب مزيان في الوجه ديالي. وغادي نغسل عادي بالجل اللي عندي اولا بالصابون ديالي، وغادي تشوفوا النتيجه زوينه. هذه البنات انايا كنضمنها لكم 100%. زوينه اللي ساغ اللي عندها زرقين اللي كتسهر بزاف، اللي عندها اصلا يعني كيجيوها بزاف واخا ما تسهرش من غير. دابا اصلا كاينه البنات كيدوزوا امتحانات ولا اللي خدامه وكتسهر بزاف عندها الوليدات، وهذا الماسك هذا راه فن البنات البشره المتعبه المرهقه اللي مشات لها الاشراقه واللي يعني بداو فيها غادي يبداو التجاعيد. البنات بداو ديروا الماسكات قبل ما يجيونا التجاعيد، قبل ما يبداوك ماسكات مره بحال دابا هذا الماسك هذا مره نديرو ما فيها حتى شي باس. نديرو خطره في الاسبوع غادي نكون مهانيه من منتجات ديال التجاعيد ونتهنى من المعاناه وداكشي. حنايا راه عارفين من بعد غادي تيجيو التجاعيد، ما خصوصا الا كانت مبكره ما كيعجبناش الحال. اذا نبداو حنايا نتهلاو في راسنا من الاول باش ما يجيوناش تجاعيد في مره، وما نبقاوش نشريو دوك المنتجات اللي غاليين ويا الله كتبدا لينا تبان لينا النتيجه ما كتبانش شي نتيجه اللي كبيره. حيت عارفين البنات بان الا كانوا التجاعيد خاص ضروري الا بغيتي تحيديها تمشي ديري التقشير الكيميائي وخاصك بزاف ديال لي سيونس ويا ربي تبان لك النتيجه اللي باغا نتيا. المهم البنات ما نطولش عليكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. نتمنى يكون نال اعجابكم هاد الوصفات هاد بجوج، وراني كنشكر فيهم وكنعاود حيت بصح كيعجبوني. نتمنى انكم تجربوهم وتردوا عليا الخبر.
وغادي ان شاء الله غادي يعجبوكم، انا متاكده غادي يعجبوكم، وغادي تبقاو ديروهم ديما، حيت بصراحه انايا كيحمقوني. نبقى نشكر لكم فيهم حتى الصباح، راه زوينين تقول لي طلعتي لنا في الراس، صافي عرفناهم زوينين وعرفناهم كيديروا يعني كيعطيو فعاليه. شكرا لكم البنات، شكرا لكم على التتبع ديالكم، شكرا لكم على لي لايك وعلى الاشتراكات. شكرا لكم على التعليقات اللي كتكتبوا لي تحت، محفزه. ويا ربي نكون في حسن الظن ديالكم ان شاء الله. باي باي، الى فيديو اخر ان شاء الله.